سبحانك يا سبحان الواحد الأحد سبحان الله أكبر الله أكبر يا مرحبا بذكر الله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا أشهد أن محمد رسول الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الصلاة خير من النوم لا إله إلا الله الصلاة الله أكبر الله أكبر
أكبر الله أكبر الله أكبر لا محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه اللهم امين امين يا رب العالمين اللهم رب هذه الدعوات التامه والصلاه القائمه آت محمد الوسيله والفضيله والدرجه العاليه الرفيعه وبعث اللهم المقام المحمود الذي وعدت من الجنه انك لا تخلف الميعاد رضينا بالله تعالى ربا وبالاسلام دينا وبالقران اماما وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا اللهم رب الناس مذهب البأس اذهب البأس لا شفاء الا شفاءك اشفنا شفاء لا يغادر سقما اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا اللهم اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم انك انت العزيز الاكرم اللهم اغفر لنا ولولدينا واجعلهم من أهل الفردوس الأعلى يا رب العالمين اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا فأنت علينا قادر والطف بنا يا مولانا في مجرت به المقادير إنك على كل شيء قدير اللهم قلت وقولك الحق ورحمتي وسعت كل شيء يا رب فاشملنا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين ارحمنا فوق الأرض وارحمنا تحت الأرض وارحمنا يوم الأرض اللهم استرنا فوق الأرض واسترنا تحت الأرض واسترنا يوم الأرض اللهم كما سترتنا في الماضي استرنا في الحاضر واسترنا في المستقبل اللهم نسألك مجيبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وتولنا فيمن توليت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا ربنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قدرت وقضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وأنه لا يذل من وليت ولا يعز من عديت باركت ربنا وتعاليت ولك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أنعمت به وأوليت نستغفرك اللهم من جميع ذنوبنا ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك أنت الغني ونحن الفقراء إليك يا واصل المنقطعين أوصلنا إليك أوصلنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يسر أرزاق المسلمين اللهم اهدنا إلى الحق وإلى الطريق المستقيم اكفنا مهمنا وما لنهتم به وما أنت أعلم به منا يا رب العالمين بك نستغيث ومن يغيث سواك ارحم ضعيفا يحتميه بحماك اللهم وكلناك امرنا يا خير وكيل اللهم دبر لنا امرنا فانا لا نحسن التدبير اللهم امين اللهم امين اللهم امين وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله واصحابه اجمعين تقبل الله الطاعات.